بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. سبحان الله ما شاء الله. أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا ما شاء الله. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من
وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام أعد لهم أجرا كريما. النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. نسب بكر. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله